دلوقتي تعالى أسألك سؤال. شايف المكتب ده؟ المكتب مش منظم، مش مترتب، يعني متبهدل. بس انت لو جيت تشوف الفكرة ان هو يعني ايه، هو عبارة عن كام ورقة حطيتهم انا في وقت ما وسبتهم ونسيتهم. بس الفكرة ان انا لو كنت اشتغلت مثلا سنة زيادة ولميت الورق وحطيتهم بشكل منظم، مسكت الأقلام قفلتها وعملتها عدل وحطيتها مثلا في مكانها، كانش زمان كل ده حصل. ما كانش زمان شكله بقى وحش. بس الفكرة كلها ان انا لو كنت بذلت مجهود سنة صغيرة ما كانش هيفرق معايا، بس كان هيفرق معايا نفسيا قدام ان انا اشوف مكتبي شكله حلو. وده اللي انا جاي اتكلم عليه النهاردة، ان في حاجات صغيرة وبسيطة ممكن نعملها هتفرق معانا في المنظر العام وفي الشكل العام، هتغير حاجات كتير قوي في حياتنا. يمكن اكون اتكلمت عن موضوع حلقة النهاردة في بدل الحلقات اللي فاتت، بس حسيت ان انا عايز اديله حجم كبير شوية، لان احنا بنستصغره. لان هي دي حقيقة المواضيع اللي احنا جايين نتكلم عنها، المواضيع الصغيرة او الحاجات البسيطة اللي احنا بنعملها وبتأثر في غيرنا او بتأثر في حياتنا بشكل كبير على المدى البعيد. يعني انت مثلا شفت المقدمة، شفت المكتب. انا مثلا لما جيت رميت الورقة، انا رميت الورقة، رميت ورقة، دي ورقة، فاهم؟ فورقة في ورقة في ورقة في ورقة عملت شكل وحش على المكتب. أثرت عليا نفسيا إن أنا مش مبسوط، أثرت عليا إن أنا مثلا مش عايز أذاكر، أثرت عليا بأشكال كتيرة جدا. هو ده اللي إحنا بنعمله في حياتنا، إن إحنا بنعمل حاجات صغيرة يمكن إحنا بنشوفها صغيرة لكن بقت عادة في حياتنا، بقت بتأثر علينا بشكل سلبي. تيجي تعالى نتكلم مثال، بس المثال ده هيبقى كبير شوية على المجتمع. انت مثلا لما تمشي في الشارع وتشتكي ان الشارع مش نظيف او ان فيه زبالة كتير، طب الزبالة دي جت منين؟ ان فلان ماشي رمى علبة عصير، فلان تاني ماشي رمى علبة اكل، وفي علبة في علبة في علبة عملت زبالة، الزبالة عملت كوم كبير، بقت عملت شكل وحش، بقت عملت اضرار اكتر بكتير، ان هي لمت بكتيريا ولمت امراض، بقت بتأثر على المكان او المنطقة اللي فيها الزبالة دي باشكال مختلفة. طب انت متخيل ان الزبالة دي اصلها مثلا علبة، حاجة بسيطة مع حاجة بسيطة، حاجة بسيطة عملت هي المشكلة الكبيرة دي. وللأسف لما تيجي مثلا تكلم الشخص اللي رمى الزبالة، هيقول لك أبسط رد، هيقوله لك إيه؟ وأنا الواحد اللي برمي؟ طب ما فلان هناك رمى، لما فلان اللي هناك ده يشيلها أنا كان هشيل حاجتي. اللي هو رد أصلا مش منطقي. طب أنت ليه ما تركزش مع نفسك؟ ودي هنا فكرة بقى الحلقة، إن إحنا ليه دايما مش بنعرف نركز على نفسنا، بس لازم نقعد نقول ردود متخلفة زي إن أنت لما فلان يعمل، لما فلان يتعادل، لما المجتمع كله يتعادل هبقى أنا أتعادل. وبننسى إن المجتمع أو إن الناس اللي إحنا نفسنا كلها تتغير دي ما هي إلا أفراد. فهو الفرد مؤثر على المجتمع بشكل أنت ممكن ما تتخيلوش. فأنت لما تيجي تراجع نفسك وتوقف الغلط اللي أنت بتعمله، حتى لو الغلط ده كان غلط بسيط جدا، هتأثر على اللي حواليك. بمعنى أنت مثلا لو ماشي في الشارع ما رميتش زبالة وشفت واحد صاحبك قريب منك بيرمي، فأنت لما بالتالي هتيجي تقول له هتعرف تأثر عليه وتخليه ما يرميش. فلما صاحبك ده يبطل يعمل كده هيأثر على صاحبه تاني، صاحبه تالت، صاحبه رابع، فهتأثر على المجتمع، فتحس إن الدنيا بقت أحسن. وكل ده من تأثير بسيط جدا، زي جملة أثر الفراشة. أثر الفراشة دي فكرتها إن ممكن فراشة في الصين تعمل إعصار في الهند. أنت متخيل؟ يعني فراشة، كائن صغير قد كده، يعمل إعصار أو كارثة طبيعية في مكان كبير. ودي هي الحقيقة، إن أفعال بسيطة هي اللي بتتراكم بتأذي اللي حوالينا. ومن تأثير الفرد على المجتمع هنيجي لتأثير الفرد على الفرد، وهو فكرة إن الفكرة دي أصلا بتبان أكتر في السوشيال ميديا. بمعنى إيه؟ وأنت بتقلب شفت فيديو ما عجبكش، قمت شاتم صاحب الفيديو بأهله، خدت في عرضه، خدت في شرفه كله، خدت في أهله كلهم وشتمتهم، وفاهم يعني أبدعت في الشتيمة. الفكرة كلها إن أنت رميت الكومنت ونسيته أصلا. أنت ممكن تكون نسيت إن أنت شتمت حد، بس صاحب الفيديو لما يجي يشوف الكومنت ده والشتيمة دي تأثر فيه نفسيا وتأثر فيه بشكل كبير جدا، إن هو يتأذي. وأوقات كتير أصلا كانت بتؤدي لانتحار الناس وأذية ناس وخسارة ناس كبيرة جدا بسبب كومنت، بسبب كلمة، بسبب حاجة بالنسبة لك بسيطة. أنت ما فكرتش ثانية واحدة وأنت بتكتبها، بس اللي قدامك فكر حياته كلها في الجملة اللي أنت كتبتها له دي. إن إحنا ما بقيناش بنفكر هل الجملة دي كويسة والّا وحشة، هل الجملة دي مفيدة والّا مش مفيدة، هل الجملة دي ذات نفع أصلًا والّا لأ. فبقينا راميين بنضبّش في الناس كلّها، بقينا بنشتم في الناس كلّها ونكفّر الناس كلّها ونهين الناس كلّها بهدف إن الشخص ده مش عاجبني. طَب أنت جيت بصّيت على نَفْسك عامل إزاي؟ طَب أنت لو إحنا جينا مثلًا خدنا حياتك كده عرضناها على المَلأ أو خدنا فيها، هتلاقي إن أنت عندك أخطاء. طَب أنت ليه مثلًا بدل ما تقعد تشتم في فلان تدعي له، تدعي له بالهداية، تدعي له بالنصيحة، تدعي له بأي حاجة كويسة، بدل ما إن أنت تشتم فيه وتخوض في عرضه وتخوض في أهله كلهم. مع إن الهداية دي هتبقى كويسة وهتبقى حاجة حلوة، إن أنت يعني بتدعي لحد، فدي حاجة كويسة.
بدل ما إن أنت بتشتم وتخوض في عرضه. والفكرة كلّها إن أنت يعني مش مراعي قد إيه اللي أنت بتعمله ده غلط، هتُسأل عن اللي أنت عملته ده وهتُسأل عن الكلمة، لإن للأسف الناس بقت يعني مستهترة الشتيمة وبالذات الشتيمة بالأهل، يعني دي أنا عندي مشكلة كبيرة فيها. تعالوا نتفرّع بقى ونتكلّم في الموضوع ده. أنت مثلًا يعني إحنا بقت أسهل حاجة الأيام دي إن إحنا نشوف واحد بيشتم حد بأمه أو بأهله، الفكرة كلّها إن ما حدّش مفكّر تُقل الكلمة دي هتبقى عاملة إزاي. إن أنت مثلًا قُمت جاي شاتم واحد صاحبك وقُلت له يا ابن الكذا، أنت متخيّل إن الجملة دي هتعدّي كده؟ حتى لو صاحبك عدّاها، دي غلطة تالتة خالص، رابعة خالص، بس أنت لمّا تيجي تموت هتيجي أنت وصاحبك ووالدته، وهتيجي تُقف قدّام ربنا وهتقول إن أنت شتمت أمه وخُضت في عرضها إن هي سِت مش كويسة أو إن أنت خُضت في أهلها كلّها. هي هتيجي تقتص منّك حقّها لإن أنت اغتبتها. غلطة إن ابنها بقى ما ردّش غيبتها أو إن هو ما ردّش الفكرة بتاعتها، دي حاجة تالتة أصلًا. بس أنت متخيّل الموضوع إن هي كلمة، كلمة واحدة بس شتيمة، يعني أثّرت في كل ده. فأنت الموضوع ده كبير جدًا ومؤذي جدًا، والفكرة إن الناس مستسهلاه وبالذات الأطفال، شايفة إن الشتيمة دي مبادئ الرجولة بقى، إن أنا هابقى راجل جدع، راجل تمام، مش عارف إيه، لمّا أقعد أشتم وأبقى مش عارف باخوض في عرض الناس كلّها. والناس مش فاهمة إن ده خوض في العرض، إن أنت بتهين لأ، الموضوع صعب، أصعب بكتير من إن الواحد يتكلّم عليه، لإن هو مش سهل خالص. إن أنت لازم يعني مش هاعلّمك إزاي تحترم أهلك، إزاي تحترم نَفْسك، إزاي تحترم الناس اللي حواليك، إن أنت ما تجيبش شتيمة لأهلك، لإن هي دي كلمة بسيطة، لمّا تشتم حد تقول له يا ابن الكذا، أهي خلصت الجملة خلصت أصلًا. وصاحبك ممكن يعدّيها على أساس إن هو عادي بنهزر والدنيا تمام. بس أنت يوم القيامة مش هتهزر، لأ، أنت هتتجاب أنت وصاحبك ووالدته، الست اللي اتشتمت دي، وهتقفوا كلكم بقى. يعني أنت متخيل أصلًا الفكرة إن أنت أصلًا لا فاهم ولا مدرك الجملة اللي أنت قُلتها ولا الكلمة اللي أنت قُلتها، بس أنت هتتحاسب عليها. يعني من الحاجات برضه اللي الرسول عليه الصلاة والسلام اتكلم عنها، إن في ناس كتير هتخش النار بسبب لسانها، اللسان اللي طالع من البُق ده بسبب لسانها، بسبب الكلام اللي بتقوله، إن الكلام ده هي مفكراه بسيط، مفكراه هزار، مفكراه لعب، بس في الحقيقة هو مثقاله مثقال كبير جدًا، وهتتحاسب عليه بشكل كبير جدًا، لإن في ناس كتير أصلًا مستسهلة الموضوع ده. بس لأ، هو مش سهل، مع إن الفكرة كلها إن أنت مش هتشتم. مش هتخوض في عرض، مش هتتكلم، عندك comment مضحك جدًا بس حاسس إن أنت هتخوض في عرض حد، ما تقولوش يا عم، ما تتكلمش فيه. فأنت أثّرت على نفسك بتأثير بسيط جدًا هيغيّر حياتك، هيغيّر مصيرك، هيغيّر آخرتك أصلًا من جنة لنار، إن أنت اتحكمت في لسانك. وما باقولش إن دي حاجة سهلة، لأ، هي حاجة صعبة، لإن هي عارف لو حاجة سهلة ما كانت الناس كلها عملتها، بس لأ، دي حاجة صعبة. فإن أنت تجاهد نفسك وتجاهد لسانك وتعرف تمسكه بالضبط عن الشتيمة وعن الإيذاء الغير وعن الحاجات دي كلها، دي حاجة أنت المفروض تعملها والمفروض تبدأ فيها، لإن أنت كل ما بتتأخّر كل ما بتشيل ذنوب كتير ومشاكل كتير أكتر، أنت ممكن ما تتخيّلش كمية الذنوب أو الأهوال اللي أنت بتشيلها بمجرد كلمة. فنرجع تاني لموضوع حلقتنا، علشان أنا حاسس إن أنا خُضت في الموضوع ده بشكل كبير أوي، بس هو ده لازم، ده واجب، علشان دي حاجة مهمة. فموضوع الحلقة إن إحنا أفعالنا البسيطة ممكن تبان بسيطة جدًا، بس هي في الواقع هي حاجة كبيرة، حاجة مهمة، حاجة أنت لازم تخلّي بالك منها. ودلوقتي إحنا طلعنا من تأثير الفرد على الفرد، هنيجي بقى لتأثير الفرد على ذاته، على نَفْسه بقى شخصيًا. أنت متخيّل بقى إن إحنا هنأثّر على نَفْسنا إزاي؟ هتأثّر على نَفْسك بإن أنت مثلًا تكسّل تعمل حاجة النهارده، فهتكسّل بُكرة، فهتكسّل بعده، هتيجي في وقت من الأوقات تحس إن أنت الدنيا ضاقت بيك أوي، وإن أنت كان لازم تعمل الموضوع ده من زمان. فهو ده تأثير إن أنت كسّلت. طَب أنا لو ما كنتش كسّلت النهارده وعملت اللي عليّا، عملت اللي ورايا، أو بذلت مجهود سِنّة زيادة وأنا باعمل حاجة إن أنا أخلّيها بشكل نضيف، أو إن أنا عملت الحاجة اللي أنا باعملها بإخلاص وبضمير وبتفاني في العمل. لإن الناس بتفكّر إن الإخلاص ده حاجة مميزة، لأ، هي المفروض ما تبقاش مميزة، هي المفروض تبقى يعني common، إن دي الحاجة الطبيعية، إن اللي بيعمل حاجته يعملها بشكل كويس، يعملها بشكل صح، ما يفكّرش بفكرة إن ما أنا بُكرة هاجي أعملها، ما أنا مش عارف هاعمل إيه. وبالذات لو في شغل فيه حاجة معيّنة أو حد بيعملها، يعمل مثلًا حاجة مش مضبوطة عشان ييجي تاني يشتغل. أنت كده بتتذاكى مثلًا، أنت كده شاطر، وأنت كده غلط، أنت كده يعني استحرمت، يعني حرام اللي أنت عملته، وحرام الشغل اللي أنت هتاخده بعد كده، وحرام الفلوس اللي أنت هتاخدها، لإن أنت اللي قاصد تعملها، أنت اللي عامل حاجة مش بضمير علشان تيجي تاني، فده غلط. فهنا تيجي فكرة إن أنت لازم تخلّي بالك من شغلك ومن حياتك ومن تركيزك، وإن الخطوات البسيطة اللي أنت ممكن تعملها النهارده هتكون فارق كبير جدًا علشان قدّام.
ما تكسلش، ما تعملش الحاجة بفكرة إن هو ما الناس كلها بتعمل، ما هي جات عليا يعني. لا، الكلام ده كله غلط. هي جات عليك، انت بتفرق على فكرة، انت بتفرق جدا في الحياة، هتفرق جدا في التصرفات، لان انت يعني التصرف بتاعك حاجة بسيطة مع حاجة بسيطة مع حاجة بسيطة يعمل تغير كبير جدا. عشان كده ركز في حياتك، صالح نفسك، شوف الحاجات اللي انت المفروض تعملها، الحاجات الغلط البسيطة اللي انت بتعملها رجعها، وخلي بالك من لسانك، لأن لسانك بجد بيأثر عليك وعلى اللي حواليك، وبيأثر تأثير كبير جدا. وهتندم ندم كبير، يمكن لما تدرك كمية أو هول الموضوع اللي أنت بتعمله هتندم ندم كبير، وهتحس إن أنت عملته ده ما يستحقش كل اللي حصل. علشان كده يعني أتمنى إن حلقة النهاردة تكون مفيدة، اتكلمنا عن الموضوع بشكل كويس، وإن الحاجات البسيطة بتفرق في الحياة. وأتمنى إن دي حلقة تكون مفيدة ليكم.